اكو شيء انه هو انه انت تردين اليوم تقولينه امام الكاميرات وما صارت لك فرصة انه انت تقولينه؟ توضيح، اعتراف، اعتذار، امتنان، عرفان. راح اعطي وعد. وعد. انا قلتها معك من شوي وراح اعيدها. انا طلعت من الجزائر ياسمين بالقاسم، وراح ارجع للجزائر، او مش راح ارجع للجزائر الا والجزائر فخورة فيا اكثر واكثر. امين.